النهاردة هنتكلم عن لغة سرية، اللغة اللي بتخلي الآلات والذكاء الاصطناعي يفهمونا. تعالوا نغوص في الكواليس ونكشف سر اللغة دي. أكيد كلنا جه في بالنا السؤال ده. إزاي جهاز زي تشات جي بي تي أو أي موديل ذكاء اصطناعي بيفهم السؤال اللي بنكتبه له؟ يعني إزاي بيفهم كلامنا أصلاً وهو في الآخر مجرد آلة بتتعامل بأرقام وبس؟ الحكاية كلها والسر كله بيبدأ بخطوة واحدة بس، خطوة ممكن تبان بسيطة جدا لكنها في الحقيقة عبقرية، وهي دي مفتاح كل حاجة هنقولها بعد كده. تمام، يلا بينا ندخل في صلب الموضوع. مفتاح الحل ده اسمه التوكن. التوكن ده هو حجر الأساس، هو الطوبة الأولى اللي الموديل بيبني بيها فهمه الكامل للعالم بتاعنا. تخيلوا معايا كده إننا بنجيب أي نص، أي كلام مكتوب ونحطه تحت ميكروسكوب ونبدأ نكسره لحتت صغيرة جدا. العملية دي بقى اسمها tokenization، والحتات الصغيرة دي هي اللي بنسميها tokens. والهدف من كل ده بسيط جدا، إننا نحول الكلام اللي إحنا كبشر بنفهمه للغة الوحيدة اللي الآلة بتفهمها، لغة الأرقام. طيب سؤال مهم، هل التوكن هو الكلمة؟ الإجابة ببساطة لأ، ودي يمكن أهم نقطة في الموضوع كله. زي ما احنا شايفين كده الكلمة ممكن تتكسر لأكتر من قطعة بازل. يعني كلمة زي transformers ممكن التوكنايزر يشوفها حتتين، حتة اسمها transform وحتة تانية اسمها ers. فالتوكن ممكن يكون كلمة كاملة أو حتة من كلمة أو حتى مجرد فصلة أو نقطة. جميل. السؤال المنطقي دلوقتي، طيب عملية التكسير دي بتحصل إزاي؟ يعني إيه هو المنطق اللي على أساسه بنقرر نكسر الكلمات بالشكل ده؟ بص، التحدي كان كبير جدا. لو كنا قررنا إن كل كلمة في اللغة تبقى توكن لوحدها، كان القاموس بتاع الموديل هيبقى ضخم بشكل مستحيل. والأصعب من كده، لو ظهرت كلمة جديدة مش موجودة في القاموس ده، السيستم هيقف تماماً. مشكلة اسمها out of vocabulary. فالحل كان إننا نكسر الكلمات لقطع أصغر، نقدر نعيد استخدامها ونركبها عشان نعمل أي كلمة. وعشان نحل المعضلة دي ظهرت خوارزميات أو algorithms ذكية جدا، كل واحدة ليها طريقتها في التكسير. أشهر اتنين في الساحة هم ال BPE أو Byte Pair Encoding وال Sentence Piece. يلا بينا نشوف كل واحدة بتشتغل إزاي بالظبط. خلينا نبدأ بالBPE. فكرتها بسيطة جدا ومباشرة. الخطوة الأولى بنمسك الكلمة، أي كلمة، ونفصصها لحروف فردية. يعني زي ما شايفين كده، كلمة lower بقت عبارة عن L O W E R، كل حرف لوحده. نيجي للخطوة التانية. الألجوريثم بيبص على كل النصوص اللي اتدرب عليها وبيشوف إيه أكتر حرفين بيتكرروا ورا بعض. في المثال بتاعنا هنفترض إن أكتر حرفين اتكرروا هم L و O. اللي بيحصل إن الألجوريثم بيروح دامجهم في قطعة واحدة جديدة، توكن جديد اسمه low. والخطوة الثالثة بنفضل نكرر العملية دي تاني وتالت ورابع. بعد ما دمجنا لو، يمكن نلاقي إن أكتر زوج بيتكرر بعد كده هو إير، فنروح دمجينه هو كمان، وهكذا. العملية دي بتفضل شغالة لحد ما نبني قاموس كامل مليان بقطع الكلمات الأكثر استخداماً، اللي نقدر نركبها مع بعض عشان نكون أي كلمة في الدنيا. أما الطريقة التانية المشهورة فهي Sentence Piece، ودي النسخة الأحدث والأذكى اللي بتستخدمها موديلز عملاقة زي لاما وميسترال. الميزة فيها إنها بتقدر تتعامل مع النص الخام مباشرة من غير ما تحتاج حتى إن الكلمات تكون متقسمة بمسافات، وده بيديها مرونة رهيبة بالذات مع اللغات اللي تركيبها معقد شوية. طيب بعد ما كسرنا النص لتوكنز، إيه اللي بيحصل؟ كل توكن فريد من نوعه في القاموس بتاعنا بياخد رقم تعريفي أو ID خاص بيه ومحدش غيره بياخده، زي رقم البطاقة كده بالظبط. فمثلا توكن I ياخد رقم 42، وتوكن Love ياخد 1089 وهكذا. وبالتالي في النهاية خالص جملة كاملة زي I love AI بتتحول قدام الكمبيوتر لسلسلة من الأرقام 42 1089 77. خلاص، هي دي اللغة اللي الكمبيوتر والذكاء الاصطناعي بيتعاملوا بيها. بس لحظة واحدة، في ملحوظة مهمة جدا جدا لازم نقف عندها. الأرقام دي مجرد بطاقات تعريف أو IDs، هي مش المعنى نفسه. دي مجرد مفاتيح بتدخلنا على المرحلة اللي بعدها، المرحلة اللي بيتم فيها فهم المعنى بجد، وهي مرحلة الإمبيدنج. بس دي قصة تانية خالص محتاجة شرح لوحدها. طيب ممكن حد يكون بيفكر دلوقتي ويقول، وإيه يعني؟ ليه كل التفاصيل دي مهمة قوي؟ يعني ليه حجم التوكن والطريقة اللي بنعمل بيها التوكنايزيشن بتفرق للدرجة دي؟ الإجابة إنها بتأثر على كل حاجة، حرفياً كل حاجة. بتأثر على كمية الكلام اللي الموديل يقدر يفتكرها في المرة الواحدة،
اللي بنسميها الكونتكست لينث، بتأثر على حجم الذاكرة اللي بيستخدمها، على تكلفة استخدامك لل API، والأهم من كل ده بتأثر على قدرة الموديل نفسه إنه يفهم اللغة بشكل عميق وصحيح. والمشكلة الأساسية بترجع لنفس النقطة اللي بدأنا بيها، إن التوكن مش هو الكلمة. وهنا بقى بتظهر المشكلة الحقيقية. بصوا على الرسم البياني ده لأنه بيلخص الموضوع كله. في اللغة الإنجليزية الكلمة الواحدة في المتوسط بتستهلك حوالي 1.3 توكن، لكن بصوا بقى على اللغة العربية، نفس الكلمة اللي بتدي نفس المعنى ممكن تستهلك ضعف العدد، يعني 2 أو حتى 3 توكن. ده فرق ضخم جدا. وده معناه إيه في حياتنا اليومية؟ معناه إن ذاكرة الموديل أو الكونتكست ويندو، زي مثلاً ال 8000 توكنز بتوع موديل لاما 3، بتتملي أسرع بكتير لما بنكلمه بالعربي. وده طبعاً بيأثر على أداء الموديل في فهم النصوص الطويلة، وبيزود تكلفة استخدام ال APIs بشكل مباشر وواضح. طيب عشان ما ننتهش من بعض، خلينا نلخص أهم النقط اللي قلناها النهاردة عشان نسجلها في الكشكول بتاعنا. يبقى الخلاصة إيه؟ كل الحكاية بتبدأ بعملية تكسير النص لقطع صغيرة اسمها tokens، والقطع دي مش بالضرورة تكون كلمات كاملة، بنستخدم طرق ذكية زي BPE و sentence piece عشان نعمل كده. وبعدين كل قطعة بتاخد رقم ID خاص بيها. والنقطة الأهم إن عدد التوكنز وحجمها بيأثر بشكل مباشر على أداء الموديل وتكلفته، وخصوصاً لما نقارن بين لغات مختلفة زي الإنجليزي والعربي. وده بيخلينا في الآخر نسأل سؤال أعمق بكتير. بعد كل اللي شفناه ده، هل ممكن إن مجرد اختيار طريقة تكسير الكلمات، يعني مجرد اختيار التوكنايزر، يقدر يغير شكل مستقبل الذكاء الاصطناعي كله ويحدد مين اللغات اللي هيكون ليها اليد العليا في العالم ده؟ سؤال مهم ويستحق التفكير.